السلام عليكم، ça va شوية على الطريقة تيارتيه؟ راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. وانتي؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير كما العاده، والله لا يقطع علينا عادات. وحشتكم بزاف بزاف. حبيت نشكر كامل اللي دخلوا عندنا جدد ونقول لهم مرحبا بكم، والقدم نقول لهم الدار داركم bien sûr. وجميلة اختكم، شكرا على التعليقات الحلوة اللي قالت لي جميلة نبغيك نقولها ولكن بالمثل، اللي قالت لي جميلة نموت عليك وانا نقولها ولكن بالمثل. ربي يطول في عمركم ان شاء الله وربي يخليكم ليا. توحشتوا السني وقعدت الارضوني في شحال. قلت الاخر، قلت شوية ما نيش نشرب القهوة على الصباح، على بها حبست. كما قلت لكم راني دايرة الصيام المتقطع، وان شاء الله بربي راح ندير لكم كاع une vidéo على الصيام المتقطع، وهو اسهل طريقه اللي تنقصي بها الوزن. وهنايا جيت نشارك معكم الهدية اللي ربحتها في الاخر في ال reveal gender، في كشف الجنين، هذيك الحفلة اللي رحت لها في الفيديو اللي فاتت. هادو هما c'est des gâteaux، واحد بال taro، واحد بالليتشي، واحد بال ice، I don't know شتاهو. المهم اليوم عيد الحب. alors انا عند حكيم ما عندوش مع عيد الحب، même انايا زعما c'est ça y est 15 ans de mariage وعيد الحب وكاع. المهم حكيم يقول لي عيد الحب حنا نعيشوه كاع الايامات. OK معليش، l'essentiel كاع هكاك راه داني اليوم، راهم دايرين حفلة عندي ونس في l'école، وراه داني نشري الطابله وديتكم معايا. نموت عليكم. البنات اليوم عندنا، راني في l'école تاع الدراري، عندنا parking، عندنا pique-nique نفطرو حنا ولادنا. جبت ليا يونس، جبت couverture كيما هكا، راني قرع يونس يخرج باش نفوتو مع ولادنا شغل فطور. هذيك هي شغل يبغوا les parents يتلاقاو مع les. جبت له، جبت كوفيرتا باش نجمعو، جبت jus، جبت بزاف صوالح، جبت ساندويتش، جبت له الماكلة مسكين ولدي. بلاصة تاع يونس ليتا، راني نطلع له يخرج. اقعدوا معايا باش تشوفوا كيفاش الاجواء في الاخر. عندكم الدراري هما التلاميذ، شفتوهم ما شاء الله. راه مهود عندكم الشوش، راه مهود. يروحوا للكافيتيريا ياكلوا هنايا parce que هنا الكافيتيريا، هيا ومن بعديها يجوا عند les parents تاعهم. عندك راهو جاي شوش، شوشة، يونس، وين وين يونس؟ هما هاي فرحان، يروح يجيب الماكلة ويجي. انا نروح نفرش، نتلاقى به في الكافيتيريا. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. البنات هنايا بغيت نشرح لكم واحد الحية. هنايا عاطين الاهمية بزاف للاطفال والاباء تاعهم باش يتلاقاو في المدرسة. كل خضرة يديروا pique-nique هكا، حنا نجيبوا شوية ماكله لولادنا ونروحوا نفرشوا زربيه ونفوتوا معاهم شغل الاستراحة تاعهم. هنايا صاحبه يونس ما جاتش امها، ايا قعدنا نقعدوا معاكم، فوتنا نهار بزاف شباب. البنات كملنا وراني طالعه للدار، خايفة غير عطاوني ticket بعد الشهر يا ربي. حكيم والله ياكلني. oui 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 نعينه. شا عندي راح ندير في الدار، عندي بزاف صوالح نديرهم. هادي فاتت. يا ربي 20 minutes même pas. بعدين قالوا لهم هيا line up. هاي نشوفكم في الدار البنات، نموت عليكم. الحمد لله ما عطاونيش ticket، أوه، الحمد لله ما عطاونيش ticket. OK يخرجوا معول. Hello, hi mom. We kind of became friends. I miss you. Get in. And I gave him 1 or 2 pounds of candy. اوه يا وراك رايح من قدام، روح مع مرة صايح حل عليك خوك. How's your day? خرج هيج. I miss you. How's your day? Kissy mommy؟ بركة كنت تخسر الثقة. Kissy mommy؟ اعطيني kiss. I love you. المهم هنا نيشان رحنا لل car wash، self car wash. Bon هنايا نبين لكم les détails parce que علاش نبغي هكا نفوت، des fois نبغي نفوت معكم كاع la journée، نبغي نعطيكم des fois نبغي نعطيكم نقاط اقلام ولا حروف اقلام ولا ما على باليش، l'essentiel en grosso modo. هنا les car wash كيما الجزائر راه كاين، بصح ماشي plus sophistiqué كيما هنايا. هنايا sont plus sophistiqués. هنا self car wash، وكاين ال car wash اللي الاخر، car wash اللي وين ما تغسلي l'auto. اديناها، قال لي حكيم هنا مانيش الاخر، قال لي حكيم روحي نمسحوا l'auto في رحبه parce que هذه رخيصة بزاف، هذه تروحي هذه 10 دولار والاخرى 25 دولار يغسلوها لك، فهمتوني؟ كي يغسلوها لك هما وكي تغسليها روحك c'est différent bien sûr. المهم من هنا قال لي جميلة هيا وين باش نروحوا نشوفوا les tables، ورانا رايحين نشوفوا les tables وديتكم معايا منها باش تشوفوا الاخر. انا كوزينتي بزاف صغيرة البنات، بزاف بزاف بزاف. Alors وجاتني عجبتني طابله هبلتني، وراهم excessivement chers بزاف، راهم غاليين. والمشكل البنات الطابله اللي عجبتها même le prix 250 دولار، وجاك تشوفوا la qualité كيفاش دايرة بزاف شابه et tout، جاتني صغيرة على الاخر، جاتني كبيرة بزاف على الكوزينة تاعي، مع اللي انا كوزينتي صغيرة اللي قلي وحده rectangular زعما مستطيله. Alors دروك obligé نروح نحوس على وحده بلاصة وخدو. شوفوا la vidéo راك تعرفوا تفهموا بزاف صوالح. شابه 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 بزاف الطابله الاخر. بصح حاكم واللي عندها راجل عربي راسه شوية لا يفهم، ما يفهم ما يستفهم. اقعدوا معايا تبعوا la vidéo تشوفوا لا شريت الطابله ولا ما شريتهاش، وفي التعليقات قولوا لي وينها اللي عجبتكم. نموت عليكم. جيت نشوف الطابله البنات وجبتكم معايا. كبير بزاف حكيمة، انا تاني jamais جيت هنا، جيت نشوف الطوابل. طويبله صغيرة وصاي راهم دايرين وحده راهم مرخصينها، ما عرفتش كي دايرين. عندكم les meubles كي دايرين، ماشي غير واحد هو ال meuble. واو هذا عندنا في living space. Yeah. At their place. Yeah دي كبيرة بزاف، انا خاصني غير تاع ربعه. عندكم هذا le lit ما خيتي انا يتبع هذه انا. هذه ثاني شابه بصح كبيرة، هاني دارك صغيرة. او هذه شحال شابه بصح how much je pense هذه لا صغيرة هذيك تاعنا. عندك شحال شابه والله الا تجي علامة. ما غاديش تدخلنا، حنا موالفين زوج من غادي تغبر you don't get it انت على بالك غادي ما تدخلناش بلاصة هذه كبيرة عمري. حنا لقينا حاجة هاك عمري، غاديش تدخل لك هذه so giant عمري، طالعه بزاف. شابه بزاف. انا شفت الجوارين كاع راهم حاطينها. Non عمري عندنا congélateur، عندنا الكرسي اللي كيدخل كاع في انا شفت الجوارين كاع راهم دايرين هكا. Non الجوارين ما عندهمش، عندنا حنا عمري الجوارين ما عندهمش فريجيدير صغير portable. وهذه شابه تا غالية، تا شوف qualité. علاش دايرينها رخيصة بصح nobody. ابدي واش من nobody، انت tu exagères. Magnifique, elle est magnifique, je te promets qu'elle est magnifique. هيا صاي انت ما تديش هذيك، ما عجبتش حاكي هذه هاك عجباتوش. الراجل كاع حاجة ما تعجبوش، كاع الحاجة اللي تبغيها انت ما عجباتو هادي بصح غالية بزاف. هادي ثاني شابه. عندها des tables شابين بصح غاليين، 400 500 بزاف. هادي شحال؟ هادي 800، بزاف بزاف. كاين des صوالح شابين بصح ما غادي. هذه كاع اللي كانت في الساله، هذه اللي كان عيني عليها. هيا معليش، هيا نشاوروا، oui هيا نشاوروا. هيا نشاور، ما نشوفوا على نشوف fauteuil. ما خصنيش fauteuil، خصني طابله، خصني طابله، ما خصنيش fauteuil. كلشي راه غالي في هذه امريكان. Everything's fine. وين تقاوي معايا؟ صاي عندهم هو 1400. اللي عجبتني ما قالت ما تجيش، ما تجيش، ما تجيش. هذه 310. بصح هذه 310، 110 الكرسي. ها بقربتها. هاي هي ياسين، هاي تكون هذه تاع les salons كبار. صحيح وراك حكيم؟ نجي نشري في حاجة نصيب روحي نشري في حاجة وحده اخرى. هي تاع الخايط شحال شابين. ملي كان عندهم قش شباب شراو حاجة مليحة، عندهم solide بالبزاف. انا اختي هودت كلشي منا بقى منها علامة واسمه كل chambre. خصنا مطرح. انا جيت نشري في بسمه، ما جيتش نشري في مطرح. جيت نشري في طاولة نصيب روحي نشري في مطرح. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. décoration هذه طابله الشيلات ولا شي يديروا فيها، ياكلوا فيها زعما، ياكلوا تاع الصاله. الوليدي طاك يرجعوها كاع من كان. حكيم هاي نشاوروا ويا. جيت وندمت ورا اللي شفنا الاخر. malheureusement ما شريتش la table. ان شاء الله نحاولوا نشوف بلايص وحده اخرين parce que غاليين بزاف. 500 دولار باش نشريها الطابله بزاف البنات، والله الا بزاف. 500 600 هذوك الاخرين اللي رخاص ما يجوش عليا. جينا للمول من عيد الحب، قال لي روحي والله ناكلوا برا، نقرا على القنطه. جيت pour la première fois نشرب نذوق ال boba. هاد ال boba الاخرى ال boba tea كليتها، بصح هادي pour la première fois it was disgusting، كاع ماشي بنينه، حتى ولادي ما عجبتهمش. mais bon اكليناهم وصبنا في المول واحد ال restaurant تاع africain يبيع واحد الماكلة بزاف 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 بنينه، قلت نشاركها معاكم. جاي غير حدا Living Space في المول اللي فيها طرد. عنده ماكله بنينه بنينه بالبزاف. هذه كان عشانه تاع الفالنتاين، هو ما يحتاج، احنا ما نحتفلوش بالفالنتاين بصح كاع هكاك. المهم خرجني وفرحني، ربي يطول في عمره ان شاء الله، ربي يخليه لي تاج فوق راسي. حتى نتوما البنات قولوا لي شداروا لكم في الفالنتاين، ولا تحتفلوا به ولا ما تحتفلوش به. هو غير حاجة غير شكله وصاي. هذه هي وهذا هو كان الماكلة تهبل. دخلنا للدار وكملنا السهرة بفيلم ما تامنوش عقلكم. هنا راني نوجد لهم، درنا pyjama party. pyjama party هي نلبسوا les pyjamas تاعنا، نقعدوا في le salon، قابلوا la télé، نتفرج ندوروا فيلم. تفرجنا رينغو، هذيك هي باش نخرجوا شوية من la routine مع الدراري et tout. تفرجنا الفيلم تاع رينغو، it was شباب بزاف، تفرجتوا كاع في شحال. alors وتصاويرنا راه في الاخر obligé راك نغطيهم، وبراكم تشوفوا في الماعين سونسمير، هذوك ماعين تاع القهوة تاع الصباح مازال ما نغسلهم. خرجوا من la routine نتوما ولادكم ورجالتكم، ديروا حفلة هكا صغيرة بيناتكم، ديروا بوب كورن، ديروا اتاي، ديروا كيما تبغوا، كون غير خطره في الشهر. المهم هذاك الجو تاع العائلي، surtout الراجل كان يخدم والمراة كانت تخدم. الجو تاع العائلي البنات يليق au moins شغل تقعدوا في رحبه وتتفرجوا فيه في رحبه، au moins ولادكم يعقلوا عليه. هنايا نكمل معاكم la vidéo تاعي، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. كي نشري طابله راح نوريها لكم bien sûr. سمحوا لي مازال ما نوريكم الكوزينه، المندوبه الصحة مازال ما جيت بنترلي. نبغيكم قد الدنيا، واللي اول مرة يشوف la vidéo تاعنا ما ينساش يدير لي اشتراك، like، خلي لي تعليق شباب كيما نتوما. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، ان شاء الله يجعل كل ايامكم حب وحنان وستر يا ربي من عند الله. ربنا اتنا في الدنيا حسنه والاخرة حسنه وأقنا عذاب النار. الله يجعلكم نواره في دياركم، الله يجعل رجالتكم تاج فوق راسكم. كانت معكم جميلة اللي تبغيكم تموت عليكم. نشوفكم في فيديو اخرى، bye bye.